ذاك اليوم رحت هنا ثاني يوم العيد، يوم ولد من قرايبي عنده عيادة، مضمد هو الولد وعنده عيادة. المهم هو عنده اهله، ورحت عايدة. دق علي تليفون قالوا لي يابا احنا متوازينا بشغله واريدك تجينا للعياده. عندنا مرة وتبدل ضماداتها، وهاي بالبيت المرة عندها ضمادات وما ادري شنو وكانونه وكذا. قلت له يلا يلا تعال صد خلينا ناخذك بالسيارة ونروح. اخذته بسيارته ورحنا، صعدنا مشينا طبينا للبيت. هسه انا شكو طاب للبيت جوا، دكتور مضمد شكو. المهم قالت المرة تفضلوا، طلعت ورا صاحبي وهم شايل الاغراض وياه ورحت. طبينا جوا، طبينا للغرفة، لقينا المراة على سريرها على بغرفه نوم ومقذيها معلق وما شنو، بدلت ضماداتها. وانا هم حشرت روحي، هم صرت مضمد. سحبت الكانونه وحطيت لها قطنه وظليت اقطع عليها، اخاف تطلع من عندها دم القطنه القديمة، هاي الكانونه القديمة. المراة اللي ويانا ما ادري وين راحت. خويا فتحت الباب علينا، نزلي مطاب. خزرت نوع بي وانا معقل وقاعد على الشربايه ولازم ايد المراة. قال ها خيرك؟ انا وجهي برد، هسه انا ما منتبه قبل، تعال انتبهت لروحي انا شكو. فصافت نوع بوجهي، شقله؟ قال مسير شقله له هلا قاعد على الشربايه ولازم ايد المراة. قال خيرك؟ قلت له انا؟ قال لي، قلت له انا شو اسمه هذا؟ قال شنو شو اسمه؟ قلت له ابوي انا هذا وي هذا المضمد. قال شنو مضمد؟ انت شكو طاب هنا؟ قلت له غير انا اللي شو اسمه خابرتنا المراة وجينا. قال خابرت من؟ قلت له خابرت الولد. قال انت شكو؟ قلت له انا شلون شكو؟ غير انا وياه اجيت وشو اسمه. قال انت شكو لازم ايد المراة وشو؟ قلت له لا مو انا سحبت هاي الكانون. هو مضمد انت؟ طبيب انت؟ قلت له لا بس لا انا يعني شنو هي ترى كانونه. قلت له ما راد لها طبيب مضمد. قال والله ما يراد. تقوم قوم. قال صلى على محمد ترى عيب هاي. قال يعني عيب نقل لك قوم، بس مو عيب انت طاب للغرفة، انت شكو طاب للغرفة؟ قلت والله ما ادري انا شكو، صدق والله ما ادري شكو. قال يعني انت ما استنقذت نفسك؟ انت طاب شكو؟ هذا المضمد اجي، انت شكو هنا قاعد؟ قلت والله ما ادري انا اخويا، بعد انا طبيت بس انا ما يعني ما سويت ترى شيء. قال شو تسوي بعد؟ شو تسوي يعني بعد ما سويت شيء؟ انت قاعد على السرير ولازم يدمر. قلت له لا مو هاي كانونه شلت. ها كيف شلت الكانونه؟ قلت له. قال تطلع برا يلا اطلع. هسه انا تولي اطلع، لزقت اطلع لك. رفيجي ظل وجهه بارد مضمد من طلع لي. قلت شنو جاتك غير تقول لي؟ قال ابوي انا شو اقول لك؟ اذا انت تركض وراي هسه جبتني بسيارتك، انت طاب للغرفة المن مرة مريضه رايح اعلق لها مقذوها، انت طاب وراي شكو وحشرت روحك، شيل كانونه ترد كانونه ما ادري شنو، هاي حطها هاي طبيب انت؟ قلت والله ما ادري اخويا، بس الحمد لله من الله سترنا من الزلمة، يعني الزلمة لو يسوي لي علي طلابه وحشم وهذه والحسين يحشمني، بس خويا الله سترنا من عنده.